ما نشرح لكم، بغيت غير نقول الله يرحم السيد، الله يرحم السيد اللي مات في accident، والله يصبر فاميلا ديالو، وعقلي وروحي ديما معاهم. اللي بغيت نقول لكم، نهار 21 كان طرا ليا واحد accident مع 3:30 النهار تقريبا، مع داك 3، نهار 21 اكتوبر. خرجت من داري باش يكون كان عندي واحد rendez-vous مع 4، مع تقريبا داك 3:30 وصلت انا في شارع محمد السادس في الرباط، باش انا غادي ندور على اليمين باش ندير المازوت. Une fois غندير المازوت ونكمل البلاصة فين غادي نتلاقى مع الناس ديال rendez-vous. المهم دايرة الصمته ديالي، الحمد لله، وريقاتي، كلشي غادي مزيان، ما غاداش بالسرعه. شارع محمد السادس impossible دير السرعة تماك، حيت كاين مدارس وكاين الناس كيمشيو ويجيو، ورادارات والبوليس وداكشي، كاين contrôle. ما علينا، انا الدورة اللي غادي ندور على اليمين، of course ملي كدور على اليمين كتنقص السرعة باش تدور على اليمين. على en face معايا كاينه بومبات l'essence. انا الدورة باش غادي ندور ما بانش ليا في المراية ديالي على اليمين، ما بانش ليا موطور اللي كان جاي هكا بالسرعه، ما بانش ليا نهائيا كاع ما بان ليا. كيف ما قلت لكم، الدورة اللي غادي ندور على اليمين باش نمشي لبومبات l'essence، جا واحد الموطور وهذا، ومني غادي ندور بحال هكاك واحد شوية وهو يجي على السرعة على اليمين ديالي. ما بانش ليا في المراية لا من اللور ولا اللي في الجنب. شرط ليا جوج بيبان وصافي، ويضرب في داك المرايه. Une fois ضرب داك المرايه، équilibre ديال الموتور ما بقاتش عنده. وفين مشى؟ مشى نيشان في واحد الطوموبيله اللي كانت en face معايا مبلاصيه، كانت واقفة واحد الطوموبيله بيضاء كانت واقفه. هذاك السيد الله يرحمه باش غادي هكاك يمشي بالموتور وهو يضرب على صدرو في ال coffre ديال الطوموبيل اللي كانت محطوطة على en face معايا. تما فين جاتو دقه على صدرو. السيد اللي كان من موراه دغيا ناض. انا هبط من الطوموبيل. المرحوم كان كيغوت ديك الساعة حيت شدت دقه خداها مع داك الطوموبيله البيضاء. صافي هزوا l'ambulance. كيف ما قلت لكم هزوا l'ambulance. المهم داروا الاجراءات كاملة وصافي، وجاتنا الخبر من موراها 4 السوايع بلا توفى السيد الله يرحمه. وصافي وداروا الاجراءات اللي خصهم يديروا، ودوزت انايا في سميتو ديك البلاصة فين تيكونوا في commissariat. بقيت عندهم تماك 48 ساعه، 48 ساعة دوزتها عندهم، على اساس قالوا لي for safety reason، على ما عرفتش، المهم على safety reason. وصافي هادشي اللي طرا.